أشخاص من مختلف الأعمار والأجناس عادوا إلى الحياة بعدما أكد الأطباء موتهم، وأكدوا أنهم غادروا أجسادهم وصعدوا إلى السماء، ورأوا في عالم آخر أشياء غريبة وعجيبة، وسردوا لنا قصصا تثير الدهشة تحتاج إلى تفسير عميق. فهل هذا جنون وهذيان، أم أنها ظاهرة غامضة لم يكشف العلم بعد عن كل خباياها؟ إنها قصص من ملايين القصص التي حدثت لأشخاص كثيرين من مختلف الأوطان والأجناس، تجارب كان ينظر إليها في الماضي على أنها من قبيل الهلوسة، ولكنها أصبحت اليوم موضوعا للدراسات العلمية المستفيضة. فهل يتعلق الأمر بمجرد هذيان، أم أنه شيء آخر لم يتمكن العلم بعد من فك طلاسمه؟ إنها قصص العائدون من الموت التي أصبحت موضوعا مثيرا للجدل في شتى أنحاء العالم، حتى عكف الكثير من العلماء على دراستها ومحاولة تفسيرها بشكل علمي مفصل. ما هي تلك القصص العجيبة والغريبة؟ وكيف عادوا من الموت؟ وما هي تلك الأشياء المشتركة التي أكدوا أنهم رأوها في عالم آخر؟ وماذا يقول العلم في تفسيرها بشكل علمي ومنطقي واضح؟ وهل هي موجودة في الأديان؟ وما هي تلك الأديان التي يمكن أن تفسر لنا تلك القصص الغريبة؟ ابقى معي للنهاية لأني سأجيبك بالتفصيل. قصة كريستينا العائدة من الموت. التقيت بجدي وجدتي المتوفين. حدثت هذه القصة في 22 من شهر إبريل في عام 2000. كانت كريستينا ميتة سريريا لمدة 23 دقيقة قبل أن يتمكن الأطباء من إعادتها للحياة، حيث تعرضت كريستينا لحادثة سيارة وتوقف قلبها عن الخفقان، وأعلن الأطباء أنها قد توفت سريريا. تقول كريستينا: رأيت جسدي على طاولة العمليات في المستشفى بصدر مفتوح، أحسست بجسدي ينسل تحت غطية السرير، ونظرت إلى نفسي من الأعلى. سمعت الجراحين يقولون: أسرعوا، سنفقدها. لم أكن أشعر بأي شيء، كنت مندهشة فقط. بعدها رأيت نورا رائعا، وأحسست فجأة بأرضية دافئة وناعمة تحت قدماي العاريتين. جاء جداي إلي ينادياني باسم تينا، وهو الاسم الذي كان يلقبونني به وأنا صغير، واحتضناني بقوة، وكان قد مات وأنا صغيرة قبل أن أستطيع تذكرهما. فهمت آنذاك أنني قد مت بدوري لألحق بهما. تقول كريستينا: لن أنسى أبدا تلك الأحداث ما حييت، وتلك التجربة العجيبة، ولن أنسى عودتي من الموت. قصة عالم الجيولوجيا الذي وثق لحظات موته في كتاب. في عام 1892 عاش عالم الجيولوجيا السويسري ألبرت هايم الذي كان متسلق جبال تجربة العودة من الموت. سرد تفاصيلها في الكتاب السنوي الذي يصدره نادي جبال الألب السويسري تحت عنوان ملاحظات بشأن الموت خلال السقوط. هايم وصف بدقة متناهية الثواني التي عاشها وهو يسقط من الجبل، وكيف شاهد شريط حياته يمر أمامه في زخم من المشاعر الإيجابية رغم أنه كان على وشك فقدان حياته. والغريب أن التجربة لم تكن مرتبطة بالخوف من الموت، بل على العكس، قد صرح أنه كان يسبح في بحر من سلام داخلي لا يوصف. ما عاشه هايم دفعه إلى إجراء سلسلة من المقابلات مع متسلقين آخرين لجبال الألب، حكوا له تجارب مماثلة نشرها في دراسة وصفت باسم 30 من تجارب العودة بعد الموت. بعدها قام الطبيبان النفسيان روي كلايتي وراسل مايس بترجمة تقارير هايم إلى اللغة الإنجليزية ونشرها في الولايات المتحدة، وكانت أساسا لموجة دراسات العودة من الموت التي أجريت في الستينات والسبعينات. قصة رجل الإطفاء العائد من الموت الذي شاهد روحه وروح من ماتوا معه تحلق فوق أجسادهم. يقول أرثر جيبسون، وهو أحد الباحثين الذين قاموا بدراسة هذه الحالات، أنه قام في عام 1996 بإجراء مقابلة مع أحد الذين خاضوا هذه التجربة، وهو رجل إطفاء يدعى جيك، كان يعمل ضمن أحد فريق مكافحة الحرائق الشهيرة المختصة بحرائق الغابات. ويروي جيك حكايته أنه في عام 1989 كان يعمل مع فريقه على إطفاء حريق اندلعت بأعلى إحدى الجبال، وفجأة تغيرت الرياح وتوجهت النيران باتجاههم، وبدأت في التهامهم واحدا تلو الآخر كما التهمت الأشجار. لم يكن هناك وقت أو إمكانية للهرب أو الخلاص بأي طريقة. يقول جيك:
بدأ الأكسجين يتناقص تدريجيا حتى أدركت بأنني أموت، ورددت في نفسي: أنا ذاهب للموت، لا أتذكر شيئا بعد تلك اللحظة، حيث وجدت نفسي فجأة أطفو فوق جسدي الملقى على الأرض، وبدأ الشعور بالألم والاختناق يتلاشى ليحل محله الشعور بالسكينة والسلام. لقد كنت أنظر إلى جسدي وأتأمل جثث زملائي حتى وجدت أطيافهم تحلق فوق أجسادهم مثلي. الشيء الأكثر غرابة هو أن أحد زملائي كان لديه عيب في قدمي. شاهدت طيفه وهو يطير فوق جثته بقدم سليمة، وصرخت فيه: انظر يا خوسيه إلى قدمك، إنها سليمة. ليظهر بعدها ضوء شديد كان أكثر إشراقا من ضوء الشمس، وهي تشرق على حقل من الثلج كانت ساطعة وشديدة، لكنني كنت أنظر إليها دون أن تؤذي عيني. شاهدت بعدها جدي المتوفى وتحدثت إليه. عندما كنت هناك كان كل شيء يبدو رائعا، وروحي كانت حرة تماما. شعرت كأن كل شيء بلا حدود، وعندما عدت إلى جسدي شعرت بضيق وحزن وعدم ارتياح. وددت لو أخرج من هذا الجسد ولا أعود منه أبدا. أنا أشعر أني مقيد داخل هذا الجسد، لقد أخذت وقتا طويلا حتى اعتدت عليه من جديد. بعد الحادث تواصل جيك مع زملائه، واكتشف أن عددا كبيرا منهم عاش نفس التجربة وسط ذهول ودهشة بالغة. فقد كان يعتقد كل من مر بهذه التجربة أنه الوحيد الذي عاش هذا الحدث الغريب الذي يصعب تفسيره وإدراكه. قصة الرجل الذي عاد إلى الحياة بعد أسبوع كامل من الوفاة. كان جورج ريتشي في عام 1943 بصدد التدريب مع الجيش الأمريكي قبل أن يعاني من التهاب رئوي. تم نقله إلى المستشفى، ودب اليأس في نفوس المعالجين بسبب ارتفاع حرارته المهول، وأعلنوا خبر وفاته. قال ريتشي: كنت أستمع إلى صوت الطبيب وهو يأمر بإعدادي للمشرحة، وهو ما كان مرعبا لأنه كان لدي إحساس عميق بأنني ما زلت على قيد الحياة. يقول ريتشي: بعدها رأيت كل حياتي تمر أمامي بكل تفاصيلها بما فيها ولادتي القيصرية، ثم سمعت صوتا يسألني: ماذا فعلت بحياتك؟ وعاد ريتشي إلى الحياة بعد أن ظل ميتا لمدة أسبوع كامل. بعدها قص ريتشي حكايته على الناس، مقسما أنه عاد إلى الحياة بعد أسبوع كامل من الوفاة. قصة الرجل الذي وصف ما كان يدور حوله بدقة أثناء موته. في عام 2011 أدخل السيد إس البالغ من العمر 57 عاما إلى مستشفى ساوث ميبتون العام في لندن، وكان قد سقط في حادث أثناء العمل. أعلن الطاقم الطبي في المستشفى أن قلبه قد توقف عن العمل وأنه قد فارق الحياة، ولكن بعد مرور بضع دقائق عاد الرجل إلى الحياة مرة أخرى، ثم بدأ يروي الأحداث التي حدثت في غرفة العمليات أثناء موته، منها سماعه للطبيب وهو يقول: اصدمه بالكهرباء مرتين، وأنه رأى امرأة غريبة عادت إليه من الزاوية البعيدة للغرفة فرافقها تاركا جسده وراءه. يقول الرجل: شعرت بأنها تعرفني، وشعرت بأنني يمكنني الوثوق بها، كما أحسست أنها موجودة لهدف معين، لكنني لم أعرف ذلك السبب. وفي اللحظة التي تلت ذلك وجدت نفسي مستيقظا، وكنت أنظر إلى نفسي وإلى الممرضين بجواري. والغريب أن الرجل قام بوصف ما يحدث في غرفة العمليات أثناء موته وصفا دقيقا، والتي حسب ما نعرفه في علومنا من المفترض ألا يكون واعيا بها على الإطلاق. قصة كارولين كول، الرجل الذي قال لها في العالم الآخر: اذهبي لتكملي حياتك، وقتك لم يحن بعد. روت كارولين كول قصتها إلى صحيفة ديلي ميل البريطانية، حيث تقول: حاولت الانتحار وأنا في 16 من عمري، حيث ابتلعت جرعة زائدة من الحبوب المنومة. بقيت 3 أيام في غيبوبة كاملة داخل المستشفى. تقول كارولين: وجدت نفسي في غابة خضراء وجميلة مملوءة بالزهور، وكان هناك جبال بعيدة عن موقعي مغطاة بالثلوج تحت سماء صافية. كان المنظر يوحي بالحياة، والضوء الأبيض يغمر كل شيء، وشعوري بالسعادة في هذا المكان كان لا يوصف. لكن فجأة ظهر رجل عجوز برداء أبيض ولحية بيضاء، وكان الضوء يشع منه، وقال لي: وقتك لم يحن بعد، لا يمكنك البقاء هنا، اذهبي لتكملي حياتك. تقول كارولين:
لن أنسى أبدا تلك المشاهد العجيبة التي عاينتها أثناء موتي. الأشياء المشتركة التي شاهدها أغلب العائدون من الموت. شاهد أغلب العائدون من الموت أشياء مشتركة أثناء موتهم المؤقت، تبدأ بالانفصال الكامل عن الجسد، ثم رؤية كاملة لشريط الحياة الماضية، ثم الدخول في نفق يفضي إلى نور ساطع، ثم الشعور براحة لا نهائية وسلام أبدي. دون الطبيب والفيلسوف الأمريكي ريموند مودي في كتابه الشهير الحياة بعد الحياة في عام 1975 المراحل المشتركة التي أجمع العائدون من الموت على أنهم مروا بها، حيث يقول في كتابه: في البداية يسمع العائدون من الموت ضجيجا أو رنينا، بعدها ينطلقون بسرعة هائلة في نفق طويل وضيق ومظلم، ليجد الشخص نفسه فجأة خارج جسده ولكن بإدراك تام لمحيطه. بعدها تبدأ مرحلة تأقلم بطيئة لفهم واستيعاب الوضعية الجديدة مع الوعي بامتلاك جسد لكنه مختلف عن الجسد المادي، ثم تبدأ كائنات في الظهور. قال أغلب العائدون من الموت أنهم أقارب ومعارف لهم قد فارقوا الحياة قبلهم، وأحيانا هناك من يروي رؤيته لكائن سماوي يختلف حسب ديانة كل شخص. بعدها يطرح الكائن السماوي أسئلة حول أفعال الحياة الدنيا وماذا فعل الشخص بحياته، ثم يشاهد الشخص شريط حياته منذ الولادة دون إحساس حقيقي بمفهوم الزمن. الكثيرون يحكون اقترابهم من حاجز رمزي يفصل بين الحياة والموت، مع علمهم أن اجتيازه يعني اللا عودة. غالبية الذين عاشوا التجربة يحكون عن أحاسيس فياضة وشعور أبدي بالحب والسعادة لم يسبق أن عاشوه في حياتهم. العائدون يقولون أن تلك التجربة غيرت حياتهم رأساً على عقب وغيرت نظرتهم للحياة والموت. لماذا يفسر العلم العودة من الموت؟ وماذا يقول عن تلك الأحداث التي شاهدها العائدون من الموت؟ يقول طبيب الأعصاب الألماني فيلفرد كون المختص بدراسة هذا الموضوع منذ 25 عاماً أن تلك الهلوسات التي يراها العائدون من الموت ربما ترجع إلى أدوية التنويم والمخدر التي يتم حقنهم بها، فتتسبب في تلك الهلاوس التي يراها العائدون من الموت. تبين في دراسة حديثة أن هناك أنواع من بعض العقاقير التي قد تسبب أنواعا من الهلوسة مثل التي يراها العائدون من الموت. وكشفت الدراسة أن الأشخاص الذين يتم حقنهم بتلك العقاقير ويدخلون في تلك الحالات من الهلوسة يستخدمون غالبا كلمات متشابهة مثل رأيت، لون، صوت، رؤية، الوجه، الذراع، القدم، الكون، الفهم، الوعي. وكشفت الدراسة أن تلك الكلمات هي كلمات مشتركة بين أغلب هؤلاء الأشخاص الذين يتم حقنهم بتلك العقاقير. تفسير الأديان لحالات العودة من الموت. في المسيحية واليهودية هناك عالمان اثنان فقط، هما عالم الحياة الدنيا وعالم الآخرة. أما في الديانة الإسلامية فهناك 3 عوالم: عالم الحياة الدنيا وعالم البرزخ وعالم الآخرة. وعالم البرزخ في الإسلام هو العالم الذي يتوسط عالم الحياة الدنيا وعالم الآخرة، وهو الحاجز الذي يقع بين عالم الحياة الدنيا وعالم الآخرة من بعث وقيامة وحساب. وقد ثبت في الإسلام تلاقي أرواح الأحياء والموتى في عالم البرزخ، ثم يمسك الله تعالى أرواح الموتى عنده الذين قضى عليهم بالموت، ويرسل أرواح الأحياء إلى الحياة الدنيا الذين لم يحن وقت موتهم بعد. وقد يحدث هذا التلاقي بين أرواح الأحياء وأرواح الموتى عند النوم، كما قال الكثير من أهل العلم في تفسير قوله تعالى: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إذن فتفسير هذا في الإسلام أن العائد من الموت لم يكن ميتا بالفعل،
بل يكون في حالة نوم أو في حالة مفارقة الوعي. لذلك يرى العائد من الموت أرواح الموتى ويلتقون معا في عالم البرزخ، أي العالم الثالث الذي يكون بين عالم الحياة الدنيا وعالم الآخرة. ولكن أين يقع عالم البرزخ هذا في الإسلام؟ يقول الإمام ابن القيم في كتابه الروح أن عالم البرزخ قد يكون في القبر، وقد يكون في الجنة، وقد يكون على باب الجنة، وقد ينتقل من مكان إلى مكان. إذن فعالم البرزخ ليس له مكان محدد، إذ هو عالم يتوسط عالم الآخرة وعالم الحياة الدنيا، يسمح الله فيه بتلاقي أرواح الأحياء وأرواح الموتى، ثم يمسك الله تعالى عنده أرواح الموتى ويرد أرواح الأحياء إلى عالمها، لأن وقت موتها لم يحن بعد. وكذلك المشاهد التي يراها العائدون من الموت، فربما تكون تلك المشاهد في عالم البرزخ، والله تعالى وحده يعلم.